النبي صلى الله عليه وسلم ذكر أن من علامات الساعة كثرة الهرج، وكثرة الهرج معناها كثرة القتل، وهذه ترى من طبائع الدنيا أن الناس فيها مثل الوحوش في الغابة، إذا لم يكن هناك نظام يحكمهم ويمنع من تعدي بعضهم على بعض مثل وحوش الغابة ومثل السمك في البحر، يأكل القوي منهم الضعيف. لكن إذا وجد الحكم وقضى بين الناس ومنع تظالمهم عاشوا في سبيل ذلك عيشة الهدوء. ولهذا أوجب الشرع على العامة أن يسمعوا ويطيعوا لولي الأمر، وأن يساعدوه في استتباب الأمن، وأن يكونوا يدا واحدة على من أراد أن يفسد أمنهم ويقضي على اجتماعهم.